السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكمان خليب على متر ورا يرو تراوي صلاة فيديو فورا بولي فيديو برسو إمام كاميرا يفدرو ساي كاميرا لا صلاة خنا إرا دبچو بربادي وبليين كي خي إسلاما نصيحة أنفول ربي تنتف بربادو لملي بكمتي تنهرجو لا فيمتي ربي را نجانا باسو إرهمتو واني علمنا ما إرتين دنديني تربي سامو كوري نياساتي جان نيا وفي تلفجو رتي ججباچو قبنا warri kaamiraa waraabaa jirtan salaata salaattan dubbiin tun silaa allattii bira hin kutin jechuudha. As-salaatu beeynaka wa beeyna Allah. Salaanni ati salaattu siifi rabbi jidduudha. Was-sadaqatu sirrun beeynaka wa beeyna Allah. Sadaqaan ati sadaqattus akkasumatti siifi rabbi jidduutti sirriidha hiccitiidha jechuudha. فلماذا نجعل الكاميرا شاهدة على ما ينبغي أن يكون خالصا لله مالف كاميرا رقاقلو بربان وان نوف ربي جدو تهجتي تهو قبدو فيس الجج قال بعد السلف قريب ورا سلف أكنجا ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي تكاوان أكن ياتي ولا ننجبات هنا قرجع يرو دبة جج لأن القلوب تتقلب قلبي المنما بكتك هنتيسو قرق قلتي والشيطان يدخل من باب حب المدح والثناء شيطاني فارو جالت شوران سيسين ولا أتفارو جالت شوراتين كل ليسو جالت شوراتين أنما كنا جتي مخلوق برب بيكم فروتين شيطان سيسين آجت غافا كاميرا ورابدي سغليتي بريدا أكاتا اتصالات عبادة ربي جتشا قوتو إلمنا ما قرسيفته مالي بوان جلقب ماو كاميرا خان اتهاجم إلمنا ما تمالي ربي متي الله لا يحتاج إلى الكاميرا ليصل إليه عملك دلقان تبرقو داف ربي سبحانه وتعالى كاميرا تنهاجمو يجو عليم بكل شيء ربي وهم دني بيخ دلقات دلقو جرت بصير ربي وهم دارقار يجو لا أخفى عليه شيء وتكلم الرد النقط إذن الكاميرا مخصص للمخلوق كاميرا المنامات في يجو يرو كاميرا ورابدوت اللين المناما قرسيسو ديم تمالي الله قرسيسو ديم أمو دلقا في المناما قرسيفتشون أكم خنجو حديث إرقام ربي ولنا لالو إرقام ربي صلى الله عليه وسلم كان جان إن أخوف ما أخاف عليكم الرسوداتمتو ونين سن الرسودادو الشرك الأصغر شركي تتكو راجان شركين تتكو مال شركي يجوني بيتات عبادة غير الله مع الله ربي وجي وان برا قبرو شركي جام الرفقتو الربي القرآن في حديث كيست الرادور جيت الرجبمتو الربي جبوتي أماس قالوا صحابان نجان وما الشرك الأصغر مال شركين تتكو يا إرقما ربي جاني قافتا إرقما ربي كنجي الرياء أرقى رافوا دلقو أقر سيفنا فوا دلقو مخلوق أقر سيسو رافجج يقول الله يوم القيامة ربي قياك يا مانجا إذا جاز الناس بأعماله نمو دلقا إسات إنجيزي غلطة قلفة قيامت ورّا أسرتي صدقاء ساني حجي ساني سومنا ساني صلاة ساني علمنا ما قرسيفة دقيتي في قراف برباد وصلاة خنا ربي النجا اذهبوا ديما إلى الذين كنتم تراؤون ورّا قرسيفتشات تنسنبر الديما في الدنيا دنيا الرد فانظروا هل تجدون عندهم جزاء مي غلطة سنيقل جو كدن دين ديما إسان برا وبرباد دا رب سبحانه وتعالى هندن دي واتا كله إرقام ربي صلى الله عليه وسلم كان يتاجر فما بالك أنت تصور صلاتك أتفان وفقافدوغا خصلاة ليلي أمتر أكرتك صلاته سورة خاسم هي رب باسين أركا خنو أنا كنتين قبريت ربي خنو أنا كنتين صلاة جر أكنتين قبريت ربي ليلي كنتين دابن سجلين تيجزين كرو أكنا شوف كراتين نمني سلاني نمني صدقاني نمني حجيني نفني وهندي والمان هبا من سورة ميدير رتاتهم أمر رب الله يسيج حديث براقي ستيرجما ربي صلى الله عليه وسلم ورئي بدي قياك يا ما جلك بيساني كبسي فهمت دبته سنكيسا ينفادا رجل قاتل لي وقال له شجاع غربا جهاد قد يكا غوت إسان جانب ورجل تصدق لي وقال جواد غربا خنا صدقا خنته أكا أرجع إسان جانب خنفا دبته ورجل تعلم العلم وقرأ القرآن ليقال له عالم غربا قرآن قرأ علمي ربي برت أكا أبلوين معالم إسان جانب warra ibiddi jalqaba isaaniin qabsiifamtu irraa hija annabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa muslim keessatti laaligaa khasalaata kee biyya garsiifachuu jirtu rabbi garsiisuu fi waraabee jettaani hayyee rabbiin an kaamirratti hin haajamu ibaadaati arguudhaaf yoo siin je'o makluuqa garsiisuu fi malee deebiin hin jirtu jechuudha fayuqaalu likulli waaxidin minhum guyyaa qiyaamaa gizee jarri wargartee ibaadaa duniyaarra nama garsiifatan kuni hajiyaadhaa fi ilmiidhaa fi akkasuma sadaqaas namaa jechaa kannatan kuni
guyyaa qiyaamaa kana isaaniin ja'ama jee kadabta uski jibdeet naachaan dalayne walaakinnaka facalta liyuqaala waqad qiila akka waynuma goota waynuma arja waynuma beeka waynuma caabideedha waynuma qaari'eedha akka siin ja'aniif ibaadaa goote deem kijibaa ja'amaan jee guyyaa qiyaamaa ثم يؤمر به إيغنا ربني أججيست فيسحب على وجهه إلى النار فودني فول إساتني بالدر بنجج أعاذني الله وإياكم من هذا خنا نافية اللي ربي رانجانها باس رب سبحانه وتعالى قرآن خيست اللي كسم الربس ور صلاة فلق جهنم جرة الذين هم عن صلاتهم ساهون ور يرو يسر بود أنسا تكاهو ور خشوعا سلان الذين هم يراؤون ور يرو صلاة nama garsiifachuudhaaf salaatu faarfamuudhaaf salaatu jechuudha warra munaafiqaa sifa isaanii gizee dubbatu rabbiin waidaa qaamuu ila salaati yeroonii fi salaatuudhaaf ka'an qaamuu kusaala hifachaa qaam fadhii dhabaan mirqaan ammalee jechuudha yuraa'uun annaas hangasumaa nama garsiifatan salaata isaanii walaa yadkuruun allaha illaa qaliila rabbi hin zakaran waa xiqqoo malee jechuudha laa xuduura qalb walaa ikhlaas walaa iqbaal xuduurri qalbiidhaa hin jiru ikhlaasni hin jiru سنما هو واتي قبل إنن دينجد نما قرسي فتشو في هنگا سنما هذا علامة المنافق هن علامة منافقات القرآن دبته هنا ولما قالت نمني إسلاما نما قرسي فتشو لا في بادا جراكتشو هاريفنو دلقا هنگا دلقا نفول ربي بربادو لا هذا لقنو إخلاصا هرچو رتي هاتي يفنو أسمان فتوى علماء شيخ صالح الفوزان وان إني كاميرا أفورا برد دبته لقي فرداداتي وإرهو بدا سننجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سماحة الوالد، وهذا السائل يقول: انتشر بين بعض أئمة المساجد تصوير أنفسهم في الصلاة، بل إن بعضهم يظهر وجهه أثناء التصوير، فما رأي سماحتكم في هذا العمل؟ هذا رياء ولا يجوز. يراؤون الناس لا يذكرون الله إلا قليلا، هكذا ذكر الله عن المنافقين. فالمسلم لا يعجب بعمله، وإنما يرى نفسه مقصرا مهما عمل، يرى نفسه مقصرا في حق الله سبحانه وتعالى ولا يزكي نفسه. قال الله جل وعلا: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. فتنبهوا لهذا.